السياسية رسميا. طبعا انتم عارفين ان التقدم الاشتراكية عندنا علاقات خاصة وتلاقينا اكثر من مرة وداك الشيء، ولكن دابا رسميا تلاقيت مع السي محمد العنصر، شفتهم شنو مشكلتهم، شنو بغاو الى اخره. تلاقيت مع السي نبيل، الاخوان اللي جاوا معاه كذلك. كاين واحد التوجه لانه هذه الحكومة خصها تاسس في الاطار ديال الاحترام ديال الارادة الشعبية وفي الاطار ديال الاحترام ديال القواعد الديمقراطية. الابتزاز ما كاينش في هذه الحكومة، الابتزاز لن يفتح له المجال. المعقول، الناس اللي معقولين بغاو يجيو. طبعا كاين حزب اللي لا حنا راغبين باش نتحالفوا معاه، لا هو راغب باش يتحالف معنا، هذاك حاجة اخرى. اما خارج هذاك الحزب يعني مبدئيا رحنا منفتحين على كافة الاحزاب السياسية، بعيدا عن منطق الابتزاز وعن منطق يعني شي واحد يظن بانه هذه الحكومة هذه يعني راه هي ضروري تاسس الا به، ومن اجل ذلك يمكن له يدير اللي بغا ويقول اللي بغا. هذا هو المنطق اللي ما كاينش. اللي جا منطقي ومعقول وهذا مرحبا به. انت ولا لا؟ اليوم غنشوفوا الاخوان ديال الاستقلال حوالي 7 مساء. سير اشارة كبيرة للابتزاز الاخرين. نعم. ديال البون. دابا بغيتو التصريح، انا عطيتو لكم.